vrai واني شايف ماشي زعما تمسخر. انا ما تجيش نسخن الكرسي ونحكي ونقول لك صحة وخويا وتحدى. اخي لازم تفهم باللي المشكل تاع la Turquie ولا تاع la Russie ولا ماهوش مشكل بلاد عندك، المشكل ماهوش مشكل بلاد، المشكل راهو كاع يدير نفس العملية تستقام. تسمى تهضر مع واحد في la Russie ولا في la Turquie يقول لك باللي ثاني بعد تشري billet ب 15 مليون فاسالي من تحت les numéros، parce que على بالك باللي نتايا par exemple انا حسب واش تقولي كاع خو ما لازمش تقول لي اعداء النجاح وهذوك la réussite victime، هذوك الكلمات لا، هادو الناس ما جابوش بيا. انا par exemple jamais ما خممت نفاسي billet ديالي من تحت نخبي ال solde ولا هادو ما تصراش. تسمى دابا انت اللي ديرهم. par exemple قلت لنا بلي ال cachet نتايا عندك cachet ماشي اسمه feature gates واسمه URL ethic local عرفت هكذا، شفتها même شفتها البارح في ال live، ما بالناش عليها. انا par exemple كي نشري veste عند Nike peu importe ما ندخل لك في هذه حاجة الاولى. واحد تقول لي هذه عفسه قانونية وانا registre commerce، ما يهمنيش، انا نحب نفهمك عفسه. اخي افهم مليح واش راك دير، شايف هذا واش نحب نفهمك. الهدف تاع ال live حنا نفاروق وهذه الافجار في شفنا هذا surtout parce que انت خدمنا هنا وقلنا بلي درتي non. الهدف ديالنا déjà تستعرف بلي راك غلط في حق ناس، هذا هو. عطاك شغل حنا رانا نشوفوك انت بنادم دخلتها في الحيط وانا نسيو نكاكيوك، افهمها هكذا، ما تفهمهاش بلي حنا رانا حابين، حنا on est ni des concurrents، ما عندنا هدف la Suisse plutôt في la Turquie. bon la Suisse عندنا هدف ان شاء الله نوصل la Suisse، mais par la Turquie ولا ما عندناش لحد الساعة هدف. حنا الهدف ديالنا جري كي تقول بلي انت غلط وتسيي هاد الناس تلقى لهم حل، parce que كاين بزاف ناس هاي الوضعية ديالهم عالقة، ومن بعد كيك ولا كاين عباد ديت لهم دراهم شارع معاهم وبين انت بلي خاطيك والسلام عليكم، احنا معاك ولا انا ما عندي مشكل معاك لا من قريب لا من بعيد. المشكل ديالي تكريه معاك نهار بديت شغل les étudiants se font escroquer، بداو des étudiants يبعثوا لي يا خويا، يبعثوا لي كل يوم 50 فيديو 50 message، وليت عايش بك انا ال contenu تاعي. انا حاب نفوتك نولي نفواياجي، نحكي على les stages، نحكي على l'alternance. خو انا شي عندي communauté تبعني حاب نخدمها نعاونها نمد لهم message. وليت يا خو كل يوم يبعثوا لي اسمع يتحلت حفره، اسمع يا خو كاين واحد دار فيه، وليت عايش يا خو شغل وليت هكا. هذا ال contenu ديالي وليت بك انا ال but ديالي دوك تقول بلي غلط، ان شاء الله نصحوا الوضعية تاع هاد الناس والناس اللي ديت لهم دراهم، parce que هاد الناس راهم حابين يكملوا يقراو، parce que هذا هو ال but ديالهم، يروحوا يجيبوا دي دقيقة دقيقة نفوت خليك يجيبوا ديبلوم ونفرحوا ونبنوا كما قلت لك الجزائر وكذا. حاب الجزائر ياك ان شاء الله خلي الناس تنجح والناس تدعي لك بالخير ولا بالك ولا هذه ولا التاكيد والسلام والسلام. اهدر واهدر هذا هو. معليش انا واش فاهم دوك نفهمك حاجة بقى كذا في واحد، parce que نفهمك حاجة ما نبقاوش autour du pot. اسمح لي. هذا هو ال but. تمام. c'est d'éclaircir les choses، c'est pas autour. vas-y فاروق، vas-y فاروق. دقيقة بالك كذا في واحد ال point ليك انت واللي كاع كل الناس. donc عندك واحد le point Future Gate ديك ليك ما عندك حتى حاجة تقدر تقول لهم باللي غلطوا في حاجة. حبس انا حبس انا حبس انا. انت هضرتي la Turquie، جبدتي le point عبد الرزاق، pas plus que اعطيني واش عندك، اعطيني واش عندك. قلت كيفاش يوصل خويا مولود. انا نقول لك حاجة، انت شخصيا تدخل la story. voilà، stop stop. عندنا حكم دوكا، c'est bon. donc شوفوا باش ما نبقاوش نهضروا ندورو، انت راك تقول بلي الناس ما عندهم aucune preuve ليك وانت ماكش غلط، ومولود راه يقول بلي انت وعدت الناس عفسه وما شديتش الوعد تاعك. on est bien d'accord لهنا؟ d'accord، OK. donc madame جافيش قالت تقريبا conclusion، قالت لي هاد اللي عندهم problème يروح عندها يجتمعوا عندها et on va passer à la procédure اللي لازم. انت راك تقول بلي ما راكش تسكروكري فيهم، pardon، والناس راهم يقولوا العكس. donc الناس راهم يقولوا بلي رانا رحنا تما وما لقيناش واش كنا نستناو، ما لقيناش الجامعات، ما قريناش anglais، ما درناش كذا X Y. انت راك تقول العكس، راك تقول non انا تاعي par rapport à Future Gate، d'accord. donc حنا اسمح لي تهضر لهنا مادام جافيش تهضر، اسمح لي قطعت كلامي pour éclaircir les choses. لهنا في اللحظة هذه مادام جافيش ماشي تهضر ni على Future Gate ni على فيكنيك، راه تهضر على un bureau partenaire سميتو بيتي 2 ans en arrière، parce que منا وروح من Future Gate y a pas eu aucune chose، فيكليك y a pas eu aucune chose. فهمني خويا، pour éclaircir les points هذوما، Turquie y a pas eu souci، Ukraine y a pas eu souci في البيرو تاعنا حنا. مادام جافيش واش راهي تهضر شخصيا، واش راهي تهضر؟ شوف شوف. date de 2 ans ما كاينش مشكل. انا مادام جافيش انا je suis avec vous، معاك، ما كاينش. Excusez-moi, pardon. خلوها. اسمحوا لي، خلوها.